السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. تكلمنا في فيديو سابق عن سبب وجود النمل في البيت، وهل ربما يكون سبب وجود النمل في البيت العين أو السحر، وقد تكلمنا في هذا الفيديو عن هذه الأشياء. وسوف أترك لكم الفيديو إن شاء الله، أو رابط الفيديو في الوصف إن شاء الله، وسوف يظهر أمامكم الآن. وقد أتى إلي بعض الأسئلة على هذا الفيديو، فسألني بعض الناس وقال: هل يجوز لي أن أحرج على النمل، أي أنذر النمل؟ أو هل يجوز لي أن أقسم على النمل أن يخرج من بيتي؟ وسوف نجاوب على هذا الكلام بطريقتين. أنه يمكن لنا أن نخرج النمل في البيت بطريقتين. أولا، الطريقة الأولى هي الطريقة التي كان يفعلها الإمام أحمد بن حنبل، وكان سند الإمام أحمد بن حنبل فيها أو أصله فيها عن الأحنف بن قيس. والطريقة الثانية سمعتها من الشيخ سعد العتيق، وقال أنه قرأ فيها أو أنه علمها من بعض المشايخ، ولكن لم أطلع فيها على دليل. وسوف أذكر لكم الطريقتين إن شاء الله. وهناك تحذير مهم جدا سوف نذكره في نهاية الفيديو، فيجب عليكم أن تنتبهوا له. أول شيء طريقة الإمام أحمد بن حنبل، وهذه الطريقة رواها لنا ابنه عبد الله، وقال أن أبوه كان يفعل هذا الأمر، وكان يخرج النمل من البيت. فكان الإمام أحمد بن حنبل إذا رأى نملا في البيت يؤتى إليه بكرسي فيجلس عليه، ثم يحرج على النمل أو يأمر النمل لكي يخرج من البيت، وكان يقول هذا الدعاء. فكان يقول للنمل: إني أحرج عليكن إلا خرجتن من داري فاخرجنا، فإني أكره أن تقتلن في داري. فكان النمل يخرج كله من البيت، حتى أن ابنه عبد الله كان يقول: فكنت لا أرى واحدة منهن بعد ذلك أبدا. وسوف أترك لكم هذا الدعاء في وصف الفيديو. يقول الإمام عبد الله بن أحمد بن حنبل أن أبوه كان إذا رأى الإمام أحمد بن حنبل كان إذا رأى نملا في البيت كان يؤتى إليه بكرسي ويجلس على هذا الكرسي ويقول هذا الدعاء: إني أحرج عليكن إلا خرجتن من داري فاخرجن، فإني أكره أن تقتلن في داري. فقال: فكان يخرج النمل من البيت ولا يرى أي واحدة منهن. وكان أصل هذا الدعاء أن الأحنف بن قيس رأى مولاته حبيبة كانت تقتل نملا في البيت، فقال لها: لا تقتلي النمل. ثم أتي إليه بكرسي الأحنف بن قيس فجلس عليه، ثم فحمد الله عز وجل وأثنى عليه، ثم قال هذا الدعاء: إني أحرج عليكن إلا خرجتن من داري فاخرجن، فإني أكره أن تقتلن في داري. فكان النمل يخرج كله من البيت ولا يرى منهم أي واحدة بعد ذلك. فهذه هي طريقة الإمام أحمد بن حنبل. ومعنى التحريج أي الإنذار، أي أنك تنذر النمل لكي يخرج من البيت. أما الطريقة الثانية والتي سمعتها من الشيخ سعد حفظه الله، أنه يقول: إذ لم يكن هناك أي مثلا طعام في البيت أو سكر أو أي شيء من هذا، فربما يكون بأي سبب من الأسباب، فتأتي إلى البؤرة النمل أو المكان الذي يكون فيه النمل، ثم بعد ذلك تقرأ المعوذتين، أي قل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم بعد ذلك تنفس على هذا المكان بريق أو مثلا تضع في فمك ماء ثم تنفخ هذا الماء على هذا المكان. وقال أنه سمع بعض أهل العلم يقول هذه الآية بعد أن يفعل هذا الأمر: يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. يقول أن النمل بهذا تنذره 3 أيام بهذه الطريقة: تقرأ قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الناس، ثم تنفخ على بؤرة النمل، ثم تفعل هذا الأمر 3 أيام. فإن لم يخرج النمل من هذا المكان بعد ذلك تقوم بوضع عليه، مثلا تقوم بوضع المبيدات الحشرية أو تقوم بوضع أي شيء، فإن هذا عدو صائل، أي يريد أن يفعل بك أي شيء. فإن لم يخرج بعد 3 أيام تأتي بمبيد حشري أو تغرقه بالماء أو أي شيء من هذا. ولكن التحذير في هذا الأمر بأنك احذر أن تأتي إلى هذا المكان بنار أو تخرج النمل من هذا المكان بنار. فإنه كما ورد أن نبيا من الأنبياء قبل ذلك قرصته نملة فأمر بهذا النمل فأحرق، فأوحى الله عز وجل إليه أن أحرقت أمة كانت تسبح الله عز وجل. لذلك كما تكلمنا في حكم قتل النمل أنه لا يجوز قتل النمل بالنار، أو لا يجوز قتل النمل إذا لم يؤذيك أو لم يفعل أي شيء، ولكن احذر أن تقتله بالنار لأنه نهي عن هذا الأمر. فهذا لمن يسألون كيف يخرجون النمل من منازلهم بدون مبيدات حشرية أو بدون أي مبيدات أو
ومواد كيميائية. فندعو الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعلنا من الذين اهتدوا بهدي الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. في الختام، إن رأيت أنك استفدت من هذا الفيديو فلا تنسى الإعجاب به، ليس من أجل القناة ولكن من أجل أن يصل إلى غيرك. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: الدال على الخير كفاعله. وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.